انتوا كنت تعرفوا خوف ده الا نصر وشهادة. ها، ومن يمسكوا ده بالله بقى جدار سيوك سيوك ده بقى يا الجيران. اي والله، والله انا ما لسه ما يعني ال ياهو قال لكم عربات المسكوهم كده 80. انا لسه ما لقينا التقارير الجا من هناك، لكن انا بكان زول يا مشترك، زول تدقوا زي ده، انت الناس تدقون ب 23 يا ولا دقيتهم بشنو؟ ها، ولا كم صحيح كده؟ ها، زول بدقوا زي ده الا تشوفوا جوجيسو بالله راسه ده مدفون فيه الرملة وجوجيسو ده فوق. انا قلت اكو انا ابا سالم ما فك ادريس، والله اربالة ده مشترك ده شغل السوا في اربالة ده. انا قلت كم كان جنجويد ده كان دخلوا التينة ده، والله هدوا عننا، والله كان شغل هبوبة. عملوا like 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 like. والله الناس ده اربالة ده يا اخي. ام جوفار، ام جوفار شنو؟ الناس الفاتوا التينة ده ما يتقبلت. ما في عبد الرحيم بالله اول امبارح ده، يوم الليلة، يوم الثلاثاء، يوم الاثنين، يوم الاحد، عبد الرحيم دقلو ده كتمت فوقه يا nganga، كتمت فوقه في كردفان ده. قال والله ما نقدر، والله ما نقدر نتكلم اكتر من ده، لانه انا قاعد في مطار وخواجات ده تشوفهم يقولوا زول ده ماله مشوتن ولا يقولوا زول ده ماله. مسافرين يا جماعة، والله يسهل لنا سفرنا طيارة للسورة. لكن والله يا جماعة يوم الاحد عبد الرحيم دقلو ده قال لك اب ترقى يا خي أب مش. طبعا هم خططوا، قالوا في ايد ده بأيدوا في عندهم مجموعة هيأيدوا في الدلنج، وعندهم مجموعة هيأيدوا قسموا زي ده، وعندهم ناس هيأيدوا في الأبيض، وإنه قال يستلموا التينة طبعا. لكن يا nganga ده اقسم بالله كتمت. طبعا كل جزء مهماتهم عبد الرحيم دقلو داير يرفع التمام من كردفان. والله يا nganga اقسم بالله ناس ده خفلهم بطيران وخفلهم بأبترقدة. عبد الرحيم دقلو ده قال لك بكام ما بقول ده، قال إلى كيري. قلت أمك عبد الرحيم ده قال لك كم جرى رجله زي ده. يا زول ما إلا ضربوا لسيدهم ده، ضربوا لسيدهم ده. وانا والله الليل ده كان بطريقة ده، الليل قلت لا، الليل ده إلا تشهد يا اخي. قال لك كم جرى رجلي ابترقد بالله. وعليكم السلام والرحمة. والله يا جماعة الدنيا دنيا اخر رمضان وزول ما داير يطلع، لكن والله رفاق ده انا هنا بس والله دايرين نقول لرفاقنا انه ونقول لاخواننا انه في الصفوف الامامية يا اخي باخر رمضان ده فجختوا ناس ده قال بخفلوكم، لكن لقيتوا ناس ده ساهين بالله لناس ده. ها؟ هي اكو انا ابا سالم، اكو انا ابا سالم ما فك ادريس. عبد الرحيم دقلو يوم الاحد ده والله قال لك الا مرقوا بكرامة بليلة. ها يا اخي الزول ده دخلت فوقه ام جوفار ده، ها دخلت فوق ام جوفار عبد الرحيم ده من كردفان ده. وين عبد الرحيم ده؟ قول على قال انت وين هسه؟ تج بالله زر زر الجدار في قاربيت عبد الرحيم ده. قولوا هيا الزول والله عشان كده واربالي ده عبد الرحيم ده قولوا جري من كردفان. اما اربالي ده حسبي الله ونعم الوكيل. والله يا جماعة سيقرأ انت كم دار تخلى جنجرة جنجرة الليلة ده طبعا فرحانين برا، وأنا نشينا بعد شوية بالله ولادهم العامل فيها سياسة البنارو الفادل المنصور ده كده سكتت، وكل الناشطين بتاع الدعم السريع اقسم بالله العظيم انا انا معركة تين الاربالي ده ذكراني بمعركة بتاع الفكة الترشلة جنجويد ده بارك في الليل ده. شفتوا ناس ده بالله جو اول حاجة صوروا دخلوا زي ده، صوروا يا man صوروا مثل ده، صوروا مثل ده، دخلوا زي ده في الدين ده الا تينو هرة تينو هرة. بالله بالله رفاقنا ده التحية للقوات المشتركة في التينة. انا والله عشان ما بنعرف قياداتكم يا شباب، والله انا ود كوندي انا ما، لكن والله شغل الامباري ده اخوات ارد ارد، اخوات خشن، اخوات مشتركه ومقاومة شعبيه، واخواتنا. التحية للواء ملكه، التحية لاخوتنا اللواء ملكه واخواتها. والله قال لك اقسم بالله العظيم يا غانا، ملكه ده، ملكه ده قال لك ليه لجنجد اور لا انا اتشان يا جماعه. هيا الله قادر لي يا جماعه، ناس دويل. انت جنجبي ده جيت بوين ده؟ ها ولا سي تعرفوا الدرب كله. ناس ده عربات ده جلو كوكفو بتو الرملة، بالله رملة رملة شت رملة نار نار داك جب، بالله لا عربية اللي بشكي بشكي اللي بكشي بشكي بشكي قدومه ده شوك زي عربية، ولا بمشي ورا ولا بمشي قدام. أربالي ده هيا زول كم عندك زول في كم عندك جنجويد قال فالتينا ده، والله ده إلا الدنيا زي لو الزول كده مرقت يا أخ. عربات ده إلا واقفين مثل ده. أنا قلت يا جماعة ناس ده رشوم رشوم ايش حامد ولا رشوم شنو ناس ده؟ ها أكو أنا أبيس والله ناس. وانت بعد كده يا جنجة ما نسألكم، انت وانت يا مشتركة، ناس دقيتم بشنو؟ دقيتم بثلاثة ناس ده الا الناس مفقسين. انا بكان زول بموت مفقس زي اللي لقيته فيه يا زوي. هيا الله قادر لي، يا الله قادر لي يا قلبي. انا بكان زول ها أربالي ناس الفتي سفتين ده كله زول تلقى زي ده إلا مفقس متي. أنا قلت يا جماعة ها بشكي تلقى بالله وشر مشكة في تراب وقنقوس ده فوق. أنا قلت يا جماعة ها هاي لي لي والله أربالي ده، والله أربالي ده. وبت كده الناس اللي انت يا أبكو أنا بسيدي ماما ها وأسرة ها أسرة ده من مسكو زي اللي بإيد، بس قال لي أسير ده من مسكو اللي لا لا وايد زر.